هو ساندويتش عربي، مي انا طورته، زدت الفلفل المقلي، زدت القرع الرونديل، بطاطا الرونديل، واعطيته حقه ساندويتش. وحاجه ما نرضاش بها انا باش تخرج ما نخرجهاش. اللوكال نتاعي هو في الناصريه، عماره ألفا بالاس، مع تقريبا للرامبوان نتاع قرمده. توا الصناع عمره 4 سنين، خدمنا الحمد لله ربي، خذينا اسم باهي، نجحنا، ثقتنا بالجوده نتاعنا. اليوم تمكنا من الدومان، عرفنا الدنيا كل اللي ناقصنا كملناه، عودنا عملنا ترانسفورماسيون والحمد لله يا ربي. واللي ما يعرف ساندويتش كينج يتفضل بحذانا ويجي يذوق ساندويتش كينج. ومرحبا بالناس الكل، وان شاء الله نكونوا عن ثقه الناس وربي ينجحنا الناس الكل.